Dear my high student, session number 5, the force, magnetic force and the torque. السيشن ده بتكلم على الفورس في ستريت واير كارين كارنت بليز الماجنتيك فيلد. يعني انا لو عندي واير والواير ده الكارنت فيه باس وبليزد في الماجنتيك فيلد بريديوس، يبقى الواير فيه كارنت والكارنت ده بيكون بليزد في الماجنتيك فيلد بريديوس فورس. الفورس اللي بتأثر affecting on wire equal BIL sin ثيتا، والثيتا دي تشينج باي تشينج للواير، تشينج باي تشينج للواير. والدايركشن اللي affected on force acting on wire carrying current placed in magnetic field بنقول حاجه اسمها فليمنج ليفت هاند رول، وده بنسميه قاعده المفك، فليمنج ليفت هاند رول. موشن فيلد كارنت ده اسمه ثامب فور فينجر ميدل، موشن فيلد كارنت ثامب فور فينجر ميدل. تعال نشوف الاسئله اللي مع بعض. طبعا هناخد بعد كده التورك، وقلنا التورك اكتنج اون ريكتانجولار كويل، والتورك ده هيكون بيان ساين ثيتا، البي ماجنتيك فلكس دينستي، الاي اريا، الاي الكتريك كارنت، الان نمبر اوف تيرن، والثيتا الانجل اوف كويل ويز فلكس. تعال نشوف كده question 1 magnetic force and the torque. اول حاجه نقول what are factors affecting on force. ايه الفاكتورز affecting on force acting on wire carrying current moving on uniform magnetic field. احنا قلنا الفورس equal FIL sin ثيتا، يبقى الفاكتورز هنا 4، الاف equal BIL sin ثيتا. اوكي، يبقى هنا المagnetic flux density الفورس دايركتلي مع المagnetic flux density، الكرنت الفورس دايركتلي مع الكرنت، اللينس الفورس دايركتلي مع اللينس، الساين انجل بتوين ذا واير اند ماجنتيك فلكس دينستي ساين ثيتا، الفورس دايركتلي مع الفور فاكتورز. طبعا لو خدنا سؤال بيقول لي what happen او how can be determine direction of force، انا عايز اعرف الفورس في ستريت واير carrying in magnetic flux، انا عايز اعرف اتجاهه direction بتاع الفورس ده. هنجيبه ازاي؟ احنا قلنا بحاجه اسمها ايه؟ فليمنج ليفت هاند رول، وقلنا فليمنج ليفت هاند رول بعمل ايديا الشمال دي فليمنج ليفت هاند رول ثامب فور فينجر ميدل موشن فيلد كارنت. يبقى اللي بيحدد الموشن او الفورس هو مين؟ الثامب. يبقى احنا بنقول هنا الانسر فليمنج ليفت هاند رول، فليمنج ليفت هاند رول. اوكي، وات از يوزد. طب انا يجي لي طبعا السؤال ده بيجي لي يقول لي اليوز بتاعه ايه، يا يجيب لي مساله وعايز اجيب الفورس بتاع الايه؟ الفليمنج ليفت هاند رول. طبعا قلنا اليوز بتاع الفليمنج ليفت هاند رول ايه؟ to determine direction of motion او force acting on wire carrying current placed in magnetic field. يبقى انا لو قلت to determine direction of force بس ده wrong، لازم اقول الفورس فين؟ في ستريت واير carrying current placed in magnetic field. يبقى هنا الانسر بتاع نمبر 3 to determine direction of force in straight wire carrying current placed in magnetic field. وده الشيب بتاع الفليمنج ليفت هاند رول، ده اسمه ثامب وده اسمه فيلد. ده الثامب بيحدد الموشن، ثامب فور فينجر ميدل، ثامب فور فينجر ميدل. الفور فينجر بيحدد الفيلد. هنا الميدل بوينت تو كارنت بيحدد الكارنت، اما الثامب فبيحدد الموشن او الفورس في ستريت واير كارين كارنت بليزد ان ماجنتيك فيلد. وخلي بالك لازم الثلاثه يكونوا بيربنديكولار. يبقى انا عايز اعرف ستريت واير، عايز اعرف الفورس، بعمل الثلاثه بيربنديكولار، ده بيحدد الفيلد، ده بيحدد الكارنت، يبقى ده بيحدد مين؟ الموشن في ستريت واير كارين كارنت. تعال كده نشوف question نمبر 4 بيقول لي what are factors هنا to decrease. احنا عندنا الفورس BIL sin ثيتا. هنا بقى السؤال ما يجيلكش what are factors، ده يقول لك decrease، يبقى ايه اللي بيقلل decrease الفورس؟ الاربعه يقلوا. طب ايه هو اللي بيزودهم؟ الاربعه يزيدوا. يبقى هنا خلي بالك من الكلمه دي to decreasing الفورس،
يبقى ايه اللي هيقلل الفورس؟ magnetic flux decrease, current decrease, length decrease, sin theta also decrease. يبقى هنا decreasing magnetic flux density or decreasing length of wire or decreasing electric current intensity or decreasing angle between the wire and magnetic flux density اللي هي sin theta. طبعا لو قلت نفس السؤال ده عشان ما نكرروش ايه الفاكتورز اللي بيعمل increasing للمagnetic flux، هيبقى كل دول increasing لان العلاقه دايركتلي. problem number 5 اللي هي question number 5 بيقول لي straight wire of length 10 سنتيمتر، يبقى لازم احول من السنتيمتر الى متر 10 -2 or divided 100. carrying electric current مديني الكرنت 4 امبير يبقى ده الاي. placed in magnetic flux density اتحطت في magnetic flux density اللي هو سيمبلز بي 0.04 تسلا، ويقول لي calculate الفورس. هو عايز الفورس on it in the following cases في الحالات الآتية. أول حاجة خلي بالك عندنا هنا كاتب لي 3 questions. number 1 لو الواير placed perpendicular، يبقى أول حاجة الواير perpendicular للفيلد أدي واحدة. التانية لو الواير parallel للفيلد. التالتة لو الواير makes 60 with the direction of field. خلي بالك هنا السيتا، فالسيتا بتتغير بتغير الدايركشن بتاع الواير. perpendicular هتبقى 90، parallel هتبقى 0، وهنا الانجل 60. يبقى الانسر اول حاجه the wire perpendicular to the field. احنا مين اللي هيتغير بتاعنا؟ السيتا. ايه القانون؟ اللو F equal BIL sin ثيتا. تمام، يبقى ال F equal B magnetic flux density ب 0.04، ال I 4، اللينس 0.01 sin ثيتا sin 90. طبعا خلي بالك انا لما اكتب هنا الانسر لازم اكتب اللو وسبستيوشن التعويض والفاينل ريزلت ثم اليونت عشان ناخد فول مارك. يبقى الفورس هنا لو الواير بيربنديكولار تو ذا فيلد 0.016 نيوتن. الثانيه بيقول لي هنا the wire is placed parallel، يبقى هنا parallel، يبقى مين اللي هيتغير؟ الثيتا. تبقى لو الاثنين بارل تبقى الثيتا بكام؟ بزيرو. يبقى الفورس هنا هتبقى بكام؟ يبقى الفورس برافو هتبقى بزيرو. يبقى الاف هنا بي اي ال ساين زيرو، يبقى البي 0.04 والاي ب 4 والال 0.01 ساين زيرو. اي حاجه طبعا ساين زيرو بزيرو، اللي يتضرب في زيرو يبقى بزيرو، يبقى الفورس ايكوال زيرو. تعال نشوف نمبر سي بيقول if the wire makes with angle 60. هنا بقى احنا غيرنا في الانجل، طبعا انجل 60 انجل ب 30 انجل ب 40 anyway انا هنا بشوف الانجل بكام وبعوض عنها. فهنا الاف ايكوال بي اي ال ساين ثيتا، الثيتا هنا ب 60 اوكي. طبعا لو كانت ب 30 هكتبها ب 30، لو كانت ب 20 هكتبها ب 20 نو بروبلم. يبقى الاف ايكوال المagnetic flux density 0.04 ملتبلاي الكرنت ب 4 واللينس ب 0.01 وساين 60 ايكوال 0.0008 نيوتن. بيقول لي سؤال رايت لو، اكتب القانون mutual force between two wire. انا لو عندي two wire والاتنين parallel to each other، الاولاني ده واير وده واير تاني. الواير الاولاني فيه I1 والواير التاني فيه current I2، ما بينهم distance. انا عندنا لو الواير الاولاني يبقى انا لو عايز اجيب المagnetic flux B equal ميو I over 2 by D، او بنقولها مية عندها 2 بت ميو I over 2 by D، ده البي. طب الفورس ببل، لو حطينا الاتنين دول مع بعض هيديني الميوتشوال فورس اللي هي ما بين تو واير، الاف ايكوال ميو الاي 1 والاي 2 والال اوفر 2 باي دي. اوكي، يبقى ده ميوتشوال فورس، قانون مهم جدا عندنا وكلنا بننساه، اللي هو الاف ايكوال ميو اي 1 اي 2 ال على 2 باي دي. اللو ده بيحصل في حال ان فيرست كيز او وان كيز اونلي، حاله واحده بس، اللي هي لو اتنين واير وبارلل تو ايتش اذر
والاولاني في I1 والتاني في I2 وما بينهم distance. تعال نشوف كده problems بتقول لي ايه. بتقول لي two straight wire and parallel wires the distance between them in air 2 meter. يبقى هنا الديستانس 2 متر ده الدي. each is carrying current كل واحدة فيها current in same distance بنفس الديستانس. if the magnetic flux density vanished المagnetic flux density هنا vanish at a point in mid distance. كلمة magnetic flux vanish يبقى ال B1 بيساوي ال B2 يبقى ده neutral point between them and force ومديني الفورس 1 متر in each wire ومديني الفورس هنا 4 multiply 10 نيجاتيف 5 نيوتن. السؤال هنا بيقول ايه؟ عايز الالكتريك كارنت in each wire او اوكي. طب انا هنا الانسر خلي بالك انا هنا هطبق الميوتشوال فورس. ليه ميوتشوال فورس؟ عشان تو واير والاتنين واير ما بينهم فورس بيبقى ميوتشوال فورس، والميوتشوال فورس الاف ايكوال ميو اي 1 اي 2 ال على 2 باي دي. تمام. هنا الاي 1 هتساوي الاي 2 نو بروبلم هو قايل لي. طيب انا عايز اجيب واحده هساوي الاي 1 هساوي الاي 2 بالاي 1 هيبقى اي 1 واي 1. طب هنا الفورس 4 ملتبلاي 10 نيجاتيف 5 وده الميو 4 باي 10 نيجاتيف 7 ديفايدد 2 باي وهنا ملتبلاي 2. هنا انا هكنسل الباي مع الباي 10 باور 7 مع 10 باور 5 هيبقى فيه 100. الاي مع الاي هيبقى الاي سكوير هتساوي ده الفاينل ريزلت يبقى الاي سكوير هتبقى 400. ال 400 الروت بتاعتهم 20 يبقى معنى كده ان الكرنت الاولاني بتساوي الكرنت الثاني بتساوي 20 امبير. Second part in this session torque. لو عندي torque acting on rectangular coil و carrying current placed in magnetic field التورك ده produce او جه نتيجة ايه؟ force multiply perpendicular distance بنسميه تورك اور قابل. والتورك ده احنا هنعمل له بروف دلوقتي ان التورك ايكوال بيان ساين سيتا بي ماجنتيك فلكس دينستي اي الكرنت انتنستي اي كروس سكشنال اريا ان نمبر اوف تيرن ساين سيتا. السيتا ده انجل ما بين الكويل 90 يبقى السيتا دي ايكوال ال 90 ماينس انجل اوف كويل ويز فلكس. ما بمعنى لو الكويل كان ميك 30 ديجري يبقى هنا 90 ماينس 30 يبقى الكويل عامل الانجل 60. طب لو الكويل عامل 60 ويز ماجنتيك فلكس يبقى 90 ماينس 60 30. طب لو كان عامل 30 مع الماجنتيك فلكس يبقى الكويل السيتا 90 ماينس ايه 30 يبقى ايكوال 60. يبقى انا لو الكويل عامل الانجل مع الماجنتيك فلكس بعملها ماينس 90. اوكي تعال نشوف كده البروبلم. هاخد البروف الاولاني بيقول لي بروف اثبت the resultant torque acting on rectangular coil اثبت لي ان هو بيان B magnetic flux density I الكرنت ال A cross sectional area وال N number of turn. تمام. and suspended in magnetic flux density B such that its plane is parallel to the lines of the field and carrying current intensity I ampere. اوكي طبعا عندنا هنا الكويل suppose ان النمبر اوف تيرن N والكروس سكشنال اريا A والكرنت I placed في magnetic flux density. انا عندي الفورس اللي هتأثر على 2 واير او 2 sides equal الماجنتيود opposite direction الفورس equal بيل. والفورس دي ما بينهم perpendicular distance هتعمل تورك هتخلي الكويل روتيت. يبقى الفورس هنا او التورك ايكوال الفورس ملتبلاي perpendicular distance. يبقى التورك ايكوال ادي الفورس
ملتبلاي الديستانس اللي هو ال، يبقى التورك ايكوال الفورس كانت ببل ملتبلاي ال ملتبلاي ال يبقى ال سكوير، وال سكوير يعني اريا، يبقى التورك بي اي اي بايا بي ماجنتيك فلكس دينستي اي الكرنت اي كروس سيكشنال اريا. طبعا هنا هزود النمبر اوف تيرن، مفيش كويل بترن واحده، يبقى ال n دي نمبر اوف تيرن. اذا التورك acting on rectangular coil carrying current placed in magnetic field التورك ايكوال بيان. لو when move by angle ثيتا يبقى بيان ساين ثيتا، يبقى بيان ساين ثيتا. لكن الاي اي ان احنا بنسميه magnetic dipole moment او absolute ام دي او magnetic dipole moment. ده البروف. تعال نشوف بقى كده بروبلم بس بتتكلم على الجراف. بيقول لي رايت ذا لو، اكتب اللو واكتب السلوب. طبعا انا لما بيجي لي هنا جراف زي ده واي اكسس والاكس اكسس انا بكتب اللو، بشوف الاوبزيت على الادجيسنت اللي هو التان سيتا، التان سيتا ده ريبريزنت ايكوال ايه، فبيقول لي ده تورك وهنا ساين سيتا. هنا لو قال لي ماكسيمم تورك يبقى بيان ساين سيتا، لو قال لي ماكسيمم تورك مفيش ساين سيتا. طب لو قال لي تورك بس يبقى بيان ساين سيتا. طيب انا عندي تورك وعندي ساين سيتا، يبقى التان سيتا الاوبوزيت على الادجيسنت. انا لو عملنا تريانجل من هنا وجبنا التورك ديفايدد ساين سيتا هيبقى ايكوال بيان. يبقى اللو بتاع القانون ده تورك بيان ساين سيتا، اما السلوب ايكوال بيان. ده الانسر. التورك هنا بيان ساين سيتا والسلوب ايكوال بيان. لو جبنا another questions اللي هو نمبر 10 بيقول لي رايت لو اند سلوب، بس هنا ايه اللي بقى ايه ماكسيمم تورك، يبقى هنا ساين سيتا ب1 يبقى التورك بيان، وهنا بي يبقى التورك ايكوال بيان. الاوبوزيت اوفر ادجيسنت اللي هيتفضل ايه اي اي ان اللي هو المagnetic dipole moment. يبقى الفرق او الديفرنس ما بين ماكسيمم تورك وتورك بس ان التورك بيان ساين ثيتا لكن الماكسيمم تورك بيان اونلي. يبقى هنا السلوب بتاع القانون هنا اللو تورك بيان ساين ثيتا، والسلوب لو كان سنة الواي اكسس مع الاكس اكسس اللي يتفضل لي ايان اللي هي magnetic dipole moment. اوكي تعال نشوف كده questions number 11. دي بروبلم جت في 19 جت في 2018 السنة اللي فاتت في الامتحان. بيقول لي rectangular coil its dimension 0.12 meter and 0.1 دي الاريا، قايل لي dimension يبقى length by width، يبقى هنا 0.12 meter and 0.1 meter carrying أو carriers a current 3 ampere. ده الكارنت. يبقى هنا مديني الاريا، طب والاريا اجيبها length by width، ومديني الكارنت 3 ampere. its number of turn، وبيقول لي the coil placed perpendicular to magnetic flux to magnetic field whose magnetic flux density uniform calculate magnetic dipole moment. وعايز هنا المagnetic dipole moment. طبعا انا عندي اللو بتقول ايه القانون المagnetic flux density dipole moment IAN. اوكي ادي الاي ده الكرنت ب 3، المagnetic flux النمبر اوف تيرن 50، وهنا الكروس سيكشنال اريا 0.12 ملتبلاي 0.1. عملنا الاربعه دول ملتبلاي تو ايتش اذر هيديني 1.8. وخلي بالك اليونت هنا يا اما امبير متر سكوير يا اما نيوتن متر بير تسلا. ده اليونت بتاع المagnetic دايبول مومنت، لانه اصلا ايكوال تورك اوفر ماجنتيك فلكس دنسيتي، هو لا يساوي لكنه ايكوال التورك نيوتن دوت متر اوفر بي تسلا. يبقى اليونت هنا ممكن امبير متر سكوير
on Newton meter per Tesla. دي questions number 11. تعال نشوف كده number 12. بيقول لي هنا ايه؟ rectangular coil its dimension 20 والتانية 10. اوكي. وهنا النمبر اوف تيرن 200 placed in regular field. يبقى هنا مديني الاريا، اعرف كده ان الاريا 20 multiply 10. طبعا لازم احول من سنتيمتر لمتر 10 نيجاتيف 4. وهنا ال N 200 turn placed in regular field of magnetic flux density مديني 0.4 تسلا، ده البي. والكرنت 3 امبير passing through the coil. ايه المطلوب؟ بيقول لي calculate نمبر 1 التورك acting coil in the following two cases. اول حاجه لو الكويل plane subtends an angle 60 to direction of field، دي اول حاجه. تاني حاجه بيقول لي the coil plane perpendicular to direction of the field. طب تعالوا نشوف الاجابه. احنا اول حاجه اعملها ايه؟ بيقول لي لو الكويل plane subtend by angle 60 to direction of the field، يبقى الانجل 60 قلنا قبل كده في بدايه الحلقه او في نص الحلقه انا عايز ال 60، عايز اجيب الثيتا. الثيتا 90 ماينس 60 لانه عامل هنا 60 مع ايه؟ الفيلد. تبقى اللعب كله في الثيتا، يبقى الثيتا ب 30. يبقى التورك بيان ساين ثيتا. البي 0.4 والاي ب 3 والاريا 0.2 0.1 ده الكروس سكشنال اريا، حولتها من السنتيمتر للمتر ملتبلاي 200 ساين 30 هيطلع التورك 2.4 نيوتن دوت متر. ده اليونت. يبقى كتبت اللو وعملت سبستيوشن تعويض وشفت سيتا بكام وطلعت الفاينل ريزلت وجبت اليونت. بعد كده عايز الثانيه، بيقول لي when coil perpendicular. الكويل هنا ايه؟ perpendicular to direction of the field. تمام. التورك ايكوال بيان ساين ثيتا. الثيتا هنا بساين 0 يبقى التورك ايكوال 0. ساين 0 ب0 يبقى التورك ايكوال 0. طيب تعال نشوف سؤال كده give reason. بيقول لي هنا ايه؟ as a current pass through solenoid and straight wire carrying current placed inside along the axis of straight wire not affected by force. يعني هنا بقول لك في current through solenoid وفي straight wire لكن مفيش effect by force. اكيد اللعب في الثيتا، اكيد اللعب في الثيتا. يبقى الانسر ايه؟ احنا عندنا الواير placed parallel magnetic flux due to coil الاف ايكوال بال ساين ثيتا، يبقى الاف ايكوال بال ساين 0، يبقى ساين 0 ب0 يبقى الاف ايكوال 0. في كونفيوجن تانية بيقول لي houses are dislikes to build near to high voltage transmitting lines. طبعا لان ايه؟ احنا عندنا هنا البي انفيرسلي مع الدي، يبقى to avoid harmful effect of magnetic field up on harmful and ايه environment. لان البي انفيرسلي مع الدي كل ما الديستانس بتقل magnetic flux بتزيد. اخر مساله هناخدها اخر بروبلم بيقول لي 3 وايرز اكس واي وزد اهم والكرنت 10 و8 و5 وادي الديستانس. ايه المطلوب؟ بيقول لي هنا 3 وايرز اكس واي وزد، هنا اللينس 1 متر والواير كارينج كارنت 5 و8 و10. لو الواير 0. لو الواي 0.5 away from x y، عايز الفورس في واير. نحل الكلام ده ازاي؟ طبعا البي المagnetic flux density توتال هتبقى البي زد ماينس البي اكس. ادي البي زد ماينس البي اكس تطلع 2 ملتبلاي 10 نيجاتيف 5. كده جبنا مين؟ البي توتال ما بين الزد وما بين الاكس. طبعا عايز مين؟ عايز الفورس. يبقى الفورس ايكوال بل. يبقى هنا البي ادي البي وده الكرنت وده اللينس هيطلع 1.6 ملتبلاي 10 نيجاتيف 4 تسلا. اذا البروبلم دي
قدرت اجيب من هنا، خلي بالك، قدرت اجيب من هنا البي ما بين الزد والاكس، وجبت بعد كده الفورس اللي هي بالساين سيتا، البي اللي هي التوتال بي انا لسه مطلعها 2 ملتبلاي 10 نيجاتيف 5، والكرنت واللينس ال 8 ملتبلاي 1، هتطلع الفاينل ريزلت 1.6 10 نيجاتيف 4 تسلا. يبقى كده قلنا اللوز والمagnetic افكت اوف الكتريك كارنت. خدنا في الاول المagnetic فلكس دينستي في ستريت واير كارينج كارنت بليزد المagnetic فيلد، بي كانت ايكوال ميو اي اوفر 2 باي دي، ده في ستريت واير. في سيركلر كويل البي ايكوال ميو منير 2 ميو ان اي اوفر 2 باي دي، ميو ان اي اوفر منير 2 ار. في سيلينويد مانيال او منير 2 ميو ان اي اوفر ال. قلنا الفورس في ستريت واير الاف ايكوال بال ساين سيتا. اما التورك، ودي اخر حاجه خدناها، كانت التورك ايكوال بيان ساين سيتا. وقلنا السيتا بقدر اجيبها لو هي السيتا دي 90 ماينس الانجل اوف كويل with magnetic flux. Thank you very much my student. Session number 5 Mr. عماد سامي Physics. Thank you.